السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ فيديو جديد وموديل جديد. كيف كتشوفوا معنا هذه عباءة بثينة عاودناها لكم بلوينات، اللهم بارك، بزاف بزاف بزاف. فيديو صورتكم ديك النهار غير ما كتبش نحطو، راكم عارفين العطلة والوليدات، والله ما ساليت البنات. المهم بالنسبة للموديل كيجي على هذا الشكل. البنات اللي غيسولوا على الخمار اللي لابسه معاه، هذا الخمار الاندونيسي راه متوفر عندنا في المحل. العباية البنات كيجيو فيها لاستيك في الكميمات، كتجي فيها السنيسله راه كتحل وتسد، راه مناسبة جدا للمرضعات. والكميمات كيجي فيهم les fronces وكتجي كلوش. بالنسبة للثوب البنات، ثوب البرادا ال premier choix، الثمن ديالها البنات 230 درهم. بالنسبة للويلات كنوريهم لكم في الفيديو كاملين. وبالنسبة للثمن ديال الاندونيسيا البنات 100 درهم، حيت حطيت الفيديو في انستغرام بزاف كيسولوني كيقولوا لي واش اللبسه كاملة ب 230. لا البنات، الخمار 100 درهم، انا كنهضر لكم على العباءة، العباءة 230 درهم والخمار راه 100 درهم البنات. اللي لابسه انا كيجي على شكل cape وفيه واحد الفولار كيجي غزال في اللبسه ديالو، راه غير لبسه الفيديو غيوريكم. بالنسبة للوينات كاملين البنات disponibles. les tailles البنات كاينه ال taille صغيرة وكاينه ال taille الكبيرة. ال taille صغيرة كتلبس ال M وال L، وال taille كبيرة كتلبس ال XL وال double XL. يعني اختي الا كنتي قصيرة وضعيفه غتاخدي ال taille صغيرة، كنتي عامرة وطويلة غتاخدي la taille الكبيرة. هادشي اللي كاين البنات. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على المحل فين كاين، المحل راه كاين في مدينة المحمدية، وكنديروا التوصيل لجميع المدن. يكفي انكم تسكرينيو الموديل وتواصلوا معنا في message في الانستغرام اولا في الواتساب، الرقم كنحطو لكم دائما في les vidéos. مرحبا بكم كاملين. وبالنسبة لثمن الارسال فعلى حساب كل مدينة، مهم ما كيفوتش 40 درهم. هادشي اللي كاين.